السلام عليكم فاميليا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نهار جديد، فيديو جديد، وصفات جديده. اليوم ان شاء الله بغيت ندير لكم هكا vlog. هذه شحال ما صورت لكمش وقلت علاش ما صور لكمش اليوم. راني غادية la salle وهكا نوريكم البلاصة اللي نتريني فيها وهاد الصوالح. ومهم نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، ولا عجبكم ما تبخلوش في الاشتراكات ديالكم و les likes. نمشيو. المهم انا غاده هذا ال parc، هنا يلعبوا الفروسية بصح راه ممنوع التصوير. صراحة اليوم الجو واعر في وجده، alors ال parc عامر. المهم مشيت la salle. صراحة انا كنتريني في la salle اللي حدا الفارابي، كنلقى فيه راحتي بزاف. ما صورت لكمش la salle هكا في الدخلة وداكشي. صراحة كنت معطلة بزاف وضروري خصني ندخل على ود باش ندير التسخينات وهاد الصوالح. داكشي علاش. واي حاجة زعما ضروري من التسخينات باش اي حاجة خدمناها نخدموها على حقها وطريقها. صافي. مرة كنصور لكم لقطات حيت راكم عارفين ما نقدرش نخدموا في نفس الوقت نصور لكم. هاد النهار كان عندنا l'aérobic. Normalement نهار يكون l'aérobic ما يكونش الحديد، mais انا يا نخدم داكشي اللي جا بسم الله. المهم دوزنا خدمنا l'aérobic، راكم عارفين ما نقدرش نصور في نفس الوقت نخدم، راني قلت لكم هادشي علاش زعما. المهم مشيت من بعد ما ساليت كنت صونيت باش يجيبوا لي الماكلة، ولكن تعطلوا عليا شوية واحد ربع ساعة، وقلت علاش ما نطلعش الفوق نلعب شوية هكا كتاف وشوية رجلين وكذا. المهم في ديك الربع ساعة ما يمشيش ديك السخونيه اللي سخناها في الاول هكا، كاين نلعبوا كلش حنا ما عليناش. المهم صافي مشيت ترينيت شوية الفوق على حساب الحديد حتى قالوا لي راه وصلت الماكلة وداك الشيء. المهم انا دابا في فترة التضخيم normalement كنجيب معايا الماكلة ديما، mais هاد النهار شوية كنت مضغوطه وهكا صوالح، كنوجد لكم في واحد الفيديو غادي يعجبكم داكشي. لا صافي هوت لتحت جاو البنات كلينا غير حاجة هكا خفيفة. المهم انا دابا في فترة التضخيم هادشي كنسميه حاجة خفيفة. المهم غلقت داكشي بنانه، ضروري بنانه من مور la salle، جاية مهلوكه باغا غير نمشي نرقد. مشيت للدار كنت déjà صايبت ال pancakes، غادي نوجدو معاكم وصفه غادي تهبلكم بالبنان والشوفان، حاجة واعرة. المهم كليتها ومن بعد وجدت واحد زلافه فيها تقريبا واحد 400 غرام. المهم خلطه ما بين الشوفان ومعها دانون وهكا فواكه مكسرات، عسل، شنو نديرو عاد شوكولا هاد الصوالح. المهم هاد الفيديو درتو حاجة هكا صغيرة اللي مهم ما باش ما نغبرش عليكم وداك الشيء، باش انه يكون هو العودة الجديدة ان شاء الله. نتمنى هذا الفيديو يعجبكم والفيديوهات الجايين حتى هما.